دعا عاشورہ کی فضیلات۔ 1. ایمان کی حفاظت۔ جو شخص اس دعا کو دل سے پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ایمان کی حفاظت فرماتا ہے، خاص کر فتنوں کے دور میں۔ دوسرا، مغفرت کا ذریعہ۔ یہ دعا گناہوں کی معافی کے لیے بہت اثر رکھتی ہے۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ عنہ نے اسے گناہ گاروں کے لیے رحمت کا سبب بتایا ہے۔ تیسرا، دشم محرم کی برکات۔ عاشورہ کے دن اس دعا کا پڑھنا ہزار گناہوں کی معافی اور ہزار نیکیوں کے برابر اجر کا سبب بنتا ہے۔ چوتھی، دنیا اور آخرات کی بھلائی۔ اس دعا میں دنیا کے غم اور آزمائشوں سے پناہ اور آخرت میں نجات مانگی جاتی ہے۔ 5. دشمنوں سے حفاظت۔ یہ دعا دشمنوں کے شر، حسد اور بری نظر سے بچاؤ کا بھی ایک ذریعہ ہے۔ دعائے عاشورہ کے فائدے۔ 1. رزق میں برکت۔ جو شخص اس دعا کو روزمرہ کی زندگی میں اپنا لیتا ہے اس کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ 2. دلوں کا سکون۔ یہ دعا انسان کے دل کو سکون دیتی ہے، فکر اور ڈپریشن سے نجات ملتی ہے۔ 3. مشکلات کا حل۔ دعائے عاشورہ کو پڑھنے سے مشکلات آسان ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ مدد فرماتا ہے۔ 4. حاجت کی قبولیت۔ خاص حاجت کے لیے اگر یہ دعا یقین کے ساتھ پڑھی جائے تو اللہ اس دعا کو ضرور قبول کرتا ہے۔ 5. ناگہانی مصیبت سے بچاؤ۔ یہ دعا انسان کو ان اچانک مصیبتوں سے بچا لیتی ہے جو کسی کو بھی تنگ کر سکتی ہیں۔ ایک حدیث کا مفہوم دعا کی اہمیت پر۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے، دین کا ستون ہے اور آسمان زمین کا نور ہے۔ دعائے عاشورہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا قابل توبت آدم یوم عاشورہ، یا فارج کرب ذی النون یوم عاشورہ، یا جامع شمل یعقوب یوم عاشورہ، یا سامع دعوت موسیٰ و ہارون یوم عاشورہ، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورہ، یا رافع ادریس الی السماء یوم عاشورہ، یا مجیب دعوت الصالح فی الناقۃ یوم عاشورہ، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوم عاشورہ، یا رحمن الدنیا والآخرة ورحیمہما صل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة، وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه۔ پھر 7 بار پڑھیں۔
سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجاء من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله. والحمد لله رب العالمين. دعاء عاشوراء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء. يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء. يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء. يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء. يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء. يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء. يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء. يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه
وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. फिर 7 बार पढ़ें। सुब्हानल्लाह मिल्अल मीज़ान व मुंतहल इल्म व मबलगर रिज़ा ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجاء من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله. والحمد لله رب العالمين. دعاء عاشوراء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء. يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء. يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء. يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء. يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء. يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء. يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء. يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة. وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان.
على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. फिर 7 बार पढ़ें। सुबहान अल्लाह मिल अल-मीज़ान व मुंतहल इल्म व मबलगर रिज़ा ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجاء من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله. والحمد لله رب العالمين. دعاء عاشوراء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء. يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء. يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء. يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشوراء. يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء. يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء. يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء. يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة.
وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. फिर 7 बार पढ़ें। سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجاء من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله. والحمد لله رب العالمين.